بعد هاد السيدة عندها عديان هنا. في الامارات. عيالات ولا رجال؟ مرا. كتحملهاش. مرا ومرا واصله، ماشي مرا عادية. وحتى لقات فيها الفرصة هاد السيدة دارت لها السحر. دارت لها سحور. باغا باش تبهدلها. باش تبهدلها ياك. وهاد السيدة وقعت بينها وبينها شمته على شي بنت. شكون اللي تشمت على البنت؟ هما بجوج تشمتوا على واحد البنت. وهذيك البنت كانت الوسط. هي سبب التخلويض، وفرت فيها هي ومشات عند مرة اخرى. هين تفرت في هذيك ومشات عند مرة اخرى، هذيك الاخرى فرت فيهين ومشات عند مرة اخرى. هذيك اللي دايرة التخلويض بيناتهم. سمراء ماشي بيضاء ورقيقه. تحولات من واحد العتبة لعتبه كبيرة. قلبها مزموط، تطلع لها الدم بعد الايامات. تتكون مرتاحة هانيه، تجيها مولاتها تتولي ها معصبة مع راسها. يلا ذبحت. حيت عندها المهمة ديال بصح. فيها عيشه ناتوريل، لا تفليه بلا حتى شي حاجة. عندها المهمة الحمدوشيه، ما عندها حتى شي عيشه، لا بحراويه لا طغوغيه، عندها حمدوشيه بالسيدي علي بالحمدوش. ومازال غادا تشوف، مازال غتشوف واحد الناس اللي بغاو يديروا ليها القالب هنا في هاد البلاد. غتشوف بعينيها غينوض الصداع او غيار بينهم بجوجات، بين هذيك السمراء الرقيقة وبين السيدة الواصلة. بدلت الطوموبيل. دابا انت تبدل الطوموبيل. بدلتها شحال هادي؟ تقد تكون باقا جديدة يعني. عندها التابعة، كلشي تينقر، كلشي تيهضر، وكلشي ما حملاش توصل لداكشي اللي واصله ليه. باني غبطوها لاسفل السافلين، ولكن مازال تفرح. واش بينها وبين واحد السيد هضره وكلام على قبل عمل او خدمة؟ ما عرفتش. كانت مزيانه تواصل معنا في الواتساب باش نعرفوا.